صراحة الله الحباب سمحوا لي بزاف لحقاش تعطلت عليكم واحد التعطيله ديال النيت، قسما بالله غير مع القراية ال préparation شوية الضغط والخدمة، داكشي باش الاخوان انني غبرت شوية على السوشيال ميديا. mais الحاجة الوحيدة اللي بغيت نقول لكم هو انني ما عمرني شي نهار غادي نتخلى على هذا المجال هذا، ولا انني زعما نكيتي في خطره فيسبوك ولا نكيتي في خطره يوتيوب. راه ديرها ما يمكنش. هي اي حاجة تحط ديما الجديد ان شاء الله، ديما الجديد الاخوان. رغم انني عارف راسي كنتعطل وعارف راسي درت واحد الغبرة ديال النيت، mais كيما قلت لكم الدراري stress والضغط هو اللي لعب عليه الاخوان، القراية وهذا. mais الحاجة اللي بغيت نقول لكم هو انني ما غاديش نتخلى عليكم، قسما بالله ما غنتخلى على les fans زويونين. واي حاجة غتحط جديدة ديما انا معاها وديما غنشرح les fans ديالي. وبهذه المناسبة الاخوان كاملين بغيتكم في التعاليق تقولوا لي شي تحدي كما بغى يكون. انا المهم غندير قرعه، انا غندير قرعه واللي تحت التحدي ديالو يعني فهاد القرعة غادي ندير، قسما بالله حتى غنديرو كما بغى يكون التحدي، انا ماشي سوقي. المهم كتب لي في التعليق اي تحدي جاك في الراس كتبوا لي، والله وي تحت غنديرو كما بغى يكون قسما بالله. وش نقول لكم الحباب، dédicace spéciale لكم، نموت عليكم احبابي وحش عليكم العز.